حين قال تعالى: وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون، فيه درس عظيم لغرس المراقبة، غرس المراقبة في النفس لله تعالى. فحين تعلم بأن الله يعلم غيب السماوات والأرض ويعلم ما تبدي وما تكتم وما تظهر وما تسر، هذا يجعلك تراقبه سبحانه وتعالى في كل وقت وحين، وبالتالي تحملك هذه المراقبة على امتثال الأوامر فتبادر إلى فعل الطاعات، تحملك أيضا إلى الانتهاء عن المعاصي والآثام وما حرم الله عز وجل، فتكون زاجرة لك، حتى إذا خلوت بنفسك وراودتك هذه النفس أو وسوس إليك الشيطان بارتكاب ما حرم الله عز وجل أو التقاعس عما أمر الله، تأتيك هذه الآية مذكرة بأن الله مراقب ومطلع عليك، فتقوم فتمتثل الأمر وتنتهي وتجتنب النهي.